السلام عليكم، مرحبا بكل عشاق زيت تريجر اصيل اينما كنتم. من بزو دائما كنقدم لكم ارقى وافخم ما كاين في هذا زيت تريجر اصيل. في الاول كنبغي نبارك لكم العواشر، ان شاء الله رمضان كريم، الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. بالنسبة لهاد الجلابه ديال اليوم ان شاء الله نبارطاجيها معكم، ديال الاستاذ الياس من مدينة خريبكه. بالمناسبة ديال سده غليظة، الاخوان اللي كيسولوني على سده غليظ سيسيه ماشي بزيويه، باش انا ما اختلفوش معكم. هذه ديال الاستاذ خيطنا ليه على حساب العبار ديالو، وهذا الشيء راه كيكون حصري عندنا، مخيطه بالخماسي. شوف تبارك الله الخياطة كيفاش كتكون باينة عريضة مخدومة على شعره. قرب معايا شوية تبان، شوف ما شاء الله الخدمة كيفاش دايرة ديالها، الشباك، العقاد، ال finition ديال الجلابه. وهذه هي وقيتها دابا. ملي كنبقى راه كنعطيو بعض النصائح للاخوان ديالنا، راه هذه الوقيته دابا، راه هذا يعني دار لها commande شحال هذه عاد وجات ليه دابا، جاتو في هذه المناسبة الزوينة ديال رمضان. رمضان راه بارد كما كتعرفوا، راه جا الجو شوية، غادي يصلي بها التراويح، زوينة مخيرة، يلبسها بالصحة والراحة، سيسيه غليظة شوية وزوينه ودافيه. والخياطه دابا هنا حق لينا باش نديروها من برا، لان هي سميتو ديالها غليظ شوية واللون ديالها كحل، من الاحسن نديرو ليها الخياطة ديالها من برا. بالنسبة للكمام نقب راه من الداخل باش ما كتجيش عيبه، خياطة زوينة خماسيه، والعقاد راه على العقيق كما كنقول الاخوان دائما. قرب معايا هنا، شوف ما شاء الله ال finition ديال السفيفه، هذه كوزة مرمى، الضربات البرا ما كايناش. ديما كنعطيكم المليح وكنركز لكم، لان راه خاص ملي كتكون جلابه اولا الثوب زوين خاصك خياط زوين، خاصك خياط فنان كيكمل من عنده وكيزيد من عنده. راه يعني هادشي راه تقليدي وكيبغي الاهتمام وكيبغي يعني انسان يحافظ عليه ويحاول يزيد من عنده باش انه تكون شي حاجة اللي هي راقية وزوينه. بهكا كيخدم الانسان دائما، اللي بيخدم كيدير الله قدامه، ماشي غير خدم كور وصافي. مرحبا بكم، هذا محلكم. بالنسبة للتوصيل اخوان راه كنديروا الى جميع مدن المغرب، خارج المغرب. اللي بغى شي حاجة مليحة نقية زوينة بلديه تقليدية، خدمة طبعا ديال المسج، دائما يتواصل معنا على الرقم ديالنا 06 52 15 38 64 في الواتساب. كنجاوبوك على les messages كاملين، كنصيفطوك les couleurs ديال الجلابه البزيويه وديال السيسيه. مع انك كتختار كنصيفطو لك الثوب الا بغيتي نتكلفوا لك بالخياطه كما كيديروا الاخوان، كتصيفط لنا العبار ديالك، كنتكلفوا لك بالمسائل، تتكمل تنصيفطوا لك الجلابات حتى لعندك. غير بعض الخطرات كاينين بعض الاخوان كيصيفط لك العبار audio وكيصيفط لك واحد 50 audio ثاني، كيبقى يصون عليك بزاف. انت ملي كتبغي داك العبار كتمشي خصك تقرا كاع دوك les audios ديالو باش انك يلاه كتلقى العبار ديالو. حاولوا تعاونونا شوية لان كيكون عندنا الضغط، وماشي واحد ولا جوج، راه تبارك الله الناس بزاف كيصونيو وكيخصنا نجاوبوا كاع الناس كاملين ونعطيهم وقتهم، يعني ونتابعوا معاهم المراحل ديال انه كيفاش يختار جلابه والعبار ويشد العبار. هادشي كلشي خصنا نديروه معاه، وهذا كيرجع لكم باش انكم تعاونونا. الله يستر عليكم، مرحبا بكم والسلام عليكم.